السلام عليكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. نتمنى تكونوا على خير وبخير وانتم كتشاهدوه. عواشركم مبروكين، ان شاء الله تدخل عليكم بالصحة والسلامة وبكل ما تمنيتو يا ربي. ونتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم. ما تنساونيش بال like، دابا ديروا لي like وخليو لي تعليق زوين. ما تنساونيش فاش تفرجوا الفيديو بارطاجيو مع الحباب ديالكم باش كلشي يستافد وباش يوصل الفيديو لعدد كبير ديال الناس ان شاء الله. شكرا لكم بزاف على الكلام ديالكم الطيب كما العاده، شكرا على المتابعة ديالكم، شكرا على الدعم ديالكم، الله يحفظكم ليا. واخا كنطول عليكم، المهم راني جبت لكم الجديد وحاجه اللي هي زوينة. المهم هنايا كما شفتوا في العنوان جيت نشارك معكم فيديو على حساب هاد la vidéo، على حساب الافتتاح ديال الصديقة ديالنا الاخت ساره والزوج ديالها هشام اللي معروف في مدينة بركان بهشام دوف. كان déjà عنده محل اللي هو معروف، كلشي الناس كتعرفوا، الكبير والصغير في مدينة بركان. راه كنتعاملوا معاه اكثر من 20 سنه، الحمد لله. الناس اللي موثوق بهم، السلعة ديالهم مزيانه الحمد لله و garantie. ودابا الاخت ساره زادت كبرت المحل ودخلت يعني شركات كما كتشوفوا، زادت des produits اللي هما معروفين في العالم ودارت معاهم تقريبا هي le seul distributeur في مدينة بركان اللي دارت مع ميبلين بزاف ديال الشركات كما كتشوفوا Essence، Golden Rose، Absolute، بزاف ديال les magasins، Flormar، بزاف تاع les marques اللي معروفين، Revolution. وعندها جهة ديال les gels permanents، جهة ديال côté capillaire، côté para، اي حاجة بغيتوها، مثلا الشعر، les shampoings sans sulfate، ال coloration، كذلك كاين الكيراتين، les produits brésiliens، وكاين حتى البروتين، وكاين كذلك حتى les produits coréens. اي حاجة بغيتوها راها موجودة عند هذا المحل ديال الاخت ساره. فغادي تلقاو الرقم ديال التليفون ديالهم في الفيديو، بقاو حتى النهايه. والمحل راه كيتواجد في الظهر ديال اعدادية بن رشد، راه معروف، كان نفس المحل في نفس المكان، غير دابا زادوا كبروه كما قلت لكم. الناس اللي ما كيعرفوش راه في الشارع الكبير في الظهر ديال الاعدادية ديال بن رشد، الشارع الكبير اللي كيطلع وكينزل، يعني الشارع اللي كيخرج في شارع الذهب في بني جديد. فهذا هو، غادي يجي لكم المحل على يدكم اليسار، هو راه تقريبا en face بن رشد في الشارع الكبير. المهم في الظهر تاع بن رشد، ماشي في الباب، في الجنب. صافي، حاولت نشارك معكم من كل شيء شويه. سمحوا لي على التصوير، الى ما بغيتش نبين معايا الناس، نتوما عارفين ما من حقيش نصور الناس. المهم كان الافتتاح وكانوا بزاف تاع الناس تبارك الله، الحمد لله داز نهار زوين. المهم حاولت نصور لكم من كل شيء شوية شويه، وقبلوا على المونتاج لان الصوت ديالي راه مبيبح، راه ضاربني البرد. وصافي هذا ما كان في الفيديو، نخليكم مع la vidéo حتى النهايه. غادي تشوفوا الحمد لله كانت الدقة المراكشيه، كان الاجواء زوينة بزاف، فوتنا عشية زوينة مع الاصدقاء ومع الحباب مع الصحاب، تلاقينا مع ناس هادي شحال ما شفناهم. الناس تاع بركان تقريبا بزاف، ماشي كلشي ولكن بزاف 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 اللي جاو فرحوا معنا الحمد لله. كان نهار زوين، والله يوفق كل واحد، الله يسخر لكل واحد، والله يسخر الاخت ساره والزوج ديالها، الله يسهل عليهم ان شاء الله في هذه العتبة تكون عتبة ديال الخير عليهم وبالهنا وبالسعاده، والله يبعد عليهم شر الخلق وعين الحسود ان شاء الله يا ربي، والله يسهل على الجميع. نتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم، ما تبخلوش علينا بكلام ديالكم الزوين كالعاده، الله يحفظكم، وبارطاجيو الفيديو مع الحباب ديالكم والاصدقاء ديالكم لتعم الفائدة ان شاء الله. وغادي نخليكم مع الدقة المراكشيه، بقاو حتى نهاية الفيديو وخليتكم على خير ان شاء الله. نتلاقاو في واحد la vidéo جديد، فيديو زوين وقيته زوينة ان شاء الله يا ربي، وبسلام عليكم.